اولموست خلص اللحام تحت، اموره طيبه. باقي اخر مرحله اللي هي تكون فوق الشاصي. راح نخلص من هذه المرحله وبعدها ننتقل للرول كيج وسبورت الشاصي. حاليا تركيب الكامبر بليد. خلص اللحام انتم شايفين. الحين بنركب الكامبر بليد، بنركب الجنبيل الشوك، الكنترول ارم راح يركب، نجهز الواجهه القدام وبعدها ننتقل للرول كيج والسيفتي. اهم شيء تشتغل عندك نفس هاي الاشياء. كامبر بليت محتاج تسوي ادجست، عندك من هني تقدر تسوي ادجست، محتاجينه يكون ضروري سيارات الريس. شوف الادجست اللي تقدر تتحكم فيه فوق تحت، عندك يمين يسار. هذا محتاج حق الويل الاينمنت حق الادجست. شوف القياس الحين بين الكنترولر بالوكاله والكنترولر اللي هو الريسنج تيوب. هذا زيرو يا جابر. شو جاي باقوم بعبود؟ والله غالي 7 ريال الواحد، تقريبا 56 كيلو. اوكي مع براغي طبعا. هاك بدون براغي، يعني هذا ضايفين للبراغي، هاك بدون براغي. زين يا شباب، حاليا شغالين نركب الكنترول ارم والترافل ليميتر بحيث انه يكون ثابت. طبعا قطعتين بتكون، واحد يمين وواحد يسار. مثلا راح تكون هني بهالطريقة سوري، راح تتثبت بعد ما لحموها الشباب. شغل الجهة الثانية. بالليمتر بحيث ان السيارة ويلت بالدراج ريسنج ما يدخل عندك التاير، ينزل لتحت، يكون ثابت سيده. الاشياء المهمة. حاليا شغالين تنظيف الأرضية، وبعدها يكون تركيب السب فريم والرول كيج. شوفون عندنا هني عندنا الرول كيج والسب فريم. السب فريم راح يكون محتاج قياسات، شغل نظيف ان شاء الله.
تقطيع وتركيب السب فريم كونكتر. بياخذون قياسات، يكون سبورت للشاصي. هذا الشاصي على القطعة هذه اللي هي بتركب هني، تكون لي داخل راح اللحم، تمر من هني تركب بالوول هذا، وبعد الرول كيج راح يركب على البليتات اللي هني. تأكدون الشباب ان نفذ نفس القياس. بعدين راح تركب هذه الكبيرة. حاليا تثبيت مؤقت السب فريم، بعدين ناخذ القياسات. هذه التقوية للشاصي، سيارات الهورس باور عالي خاصة الفوكس بودي، ضروري انك تقوي الشاصي. شايفين سقفين من هاي الجهة، كمل الشاصي. حاليا تقريبا الجهة الثانية خلصنا منها. هذه الجهة الشباب الحين يغطونها، راح يخلصون لحام السب فريم الجهتين. الجهة جاهزة، هذا الجهة خالصين من الشباب. حاليا راح نبدأ بالرول كيج. طبعا نحن هذه السيتات اللي اخترناها للفوكس. الحلو بالسيت هذا انه وايد خفيف حلو، وهو بيكون للنادي يعني استعمال نادي. لكن نحن عندنا طريقة ثانية راح نسويها. طبعا لبسة السيت لحالها يبيعونها والسيت لحالها،
طبعا اللبس يمكن 480 400 وشيء بس، وغير مريحة. نحن عندنا طريقة ثانية، راح ناخذ السيتات وعندنا محل تلبيس راح نلبسهم ونحط لها اللي هي الاسفنج والامور هذه، بحيث ان السيت يكون للشارع مريح يعني. حتى نصور لكم بعد شغل تلبيس السيتات كيف ان شاء الله قبل وبعد. طبعا مثل ما انتم شايفين وزن السيت الواحد تقريبا 5 كيلو فاصلة 88. اوكي، والوكالة كم بكم؟ 16 ونص. 16 حاليا تجهيز السيارة لتركيب الرول كيج. طبعا فتحنا نزلنا الجلاس الخلفي هني، شلينا اللي الاكس اللي من الوكالة، قطعا هني الكيرف هذا شلينا الاكس. البليت اللي تكون ورا وين ما يركب تاير سبير شليناها، راح يكون في سبورت بين الشاصي هذا الشاصي اليمين واليسار. بعدها راح يركب عليه الرول كيج. طبعا بعدين بنرجع البليت، ان البليت الثاني فلات بتكون، القديمه راح نكنسلها اللي هي مكان تاير سبير. حاليا الشباب شوفون شغالين تجهيز ياخذون قياسات الرول كيج. بعدها راح نشتغل اللي هو راح نقص هذه الجهة بالكامل، وراح يكون ألمنيوم عشان نقدر نكبر التاير الجهتين طبعا اليمين واليسار. حاليا الأجزاء بدأت توضح والقطع بدأت توضح، وطريقة الرول كيج بعد صارت توضح الحين مثل ما انتم شايفين. طبعا مو مثبت لحد الحين، بس مجرد سبوت محطين. شو اللي صار عندنا؟ في قطعة وصلت لنا بالغلط يعني. نتكلم عن ورا. حاليا البار هذا بار الرول كيج بيجي على الشوك تاور القديم اللي هو الجنبيلات القديمة، ونحن ما كنا نبغى كذا. نحن بنلغي هذا، وراح اصلا شوف وين الماركر محطين، راح ينقص الكفر هذا، راح ينقص بحيث لما تكون قطعة ألمنيوم راح نكبر التاير. مثل ما قلنا التاير بيكون عندنا 325 50 على رنج 15، فنبغى نكبر التاير قد ما نقدر. بس الحين كنزي اللي ارسلوا لنا اللي هو البار اللي راح يركب على التور للشوك القديم. طبعا الحين ردينا تواصلنا معاهم بنغير ان شاء الله. راح تتغير هذه القطعه وهذه القطعه، وهذا البار راح ينلغي، راح يصير يوصل البار من هني واصل، يكون في بار ثاني على الشاصي هني موصل على الشاصي للجهه الثانيه، وراح يركب عليه الرول كيج هني، راح يمر راح يركب عليه الرول كيج. باقي الاشياء كلها 100%، وركبنا هني بعد بار الباراشوت جاهز. طبعا هني عندنا الستيرنج شافت راح نواصله وناخذ قياساته. ستيرنج شافت عندنا شوفوا شايفين انتم، واصل رول كيج اموره طيبه. طبعا البعض اتضح له شوي من السهل تركيب الرول كيج اذا يجيك جاهز، في صعوبه شوي لانه يجيك من الشركه ما راح يكون 100%. انت تعدل شغلات بسيطه فيه، انت تسوي له البالانس من الامور هذه، شوي خذ من عندنا وقت، لكن اوكي بالنهايه شيء ممتاز. يعني اذا جاهز موجود افضل من تفصل في البلاد، انا هذا اللي افضل كامل يعني يكون كروم مولي.
تدفع شوي اكثر بس انه يكون شيء جاهز، يمكن ارخص بعد. شوفوا كيف صاير الحين، بس هذه القطعه راح تكون يتغير البيض، راح يكون سيد واصل لين اخر الدبه تقريبا. عندنا السسبنشن الخلفي، انتي رول بار والجمبيل واللور كنترول ارم والابر. الشباب يشتغلون عليه عشان نشوف وين راح نحطي البراكتات، وبنقص الديفريشن almost 175 انش. يلا عندنا هني الستيرنج راك، لا فلويد لا باور ولا بطيخ. اوبن، لا السيارة تكون سمبل. خفيف ما في وزن، يا سلام يا سلام. اللي هني قدام مؤقت هذا طلبنا اللي هو من تيم زيل دروب 2 انش عشان نكمل الواجهه القدام اللي قصنا هالشيء. حاليا الشباب شغالين قص مثل ما قلنا لكم، اللي هو البار اللي بيكون على التاور شوك راح نبطله وخلاص. طلبنا الرول كيج التكمله بتكون لي ورا. حاليا الشباب شغالين نقص. طبعا اللي راح ينشل من هني، اللي راح ينشل هذا كله مع السبورت مال الجنبيل بعد راح ينشل. حاليا خلصنا من التقطيع هني مثل ما شايفين انتم الميني تاب. طبعا ما طلبنا جاهز من برا، بنفصله ونسويه جاهزه عندنا كذا راح يكون شكله تقريبا. كلام تعال طبعا داخل كذا راح يكون شكله. حاليا ناخذ القياسات والديزاين عشان نقطع عليه. حاليا على الوضع عندنا الحين راح نركب تاير كبير ونحن مرتاحين. طبعا للشارع السيارة راح تكون والنادي نفس الوقت، بس في الشارع راح نحتاج تاير كبير شوية. حصلنا على رينج 15 325 ارتفاع 50. هذه الجهة خلصنا السبورت اللي هو الشاصي، تعدل هني البليته. باقي حاليا هذا الجهة هني. طبعا اليوم وصلنا اللي هو السبندل، كان ناقصنا اللي هو نفس هذا، بس
2 انش دروب اللي هو من تيم زي. ركبنا السبندل وعليه البيرنجات والهب. هنا الكتر قدام كمل الحمد لله، بس بعدين بالانس وميزانية وهاي الشغلات راح اخلصها. الجهة الثانية بريك سيستم سترينج. طلبنا الابر بار اللي راح يلغي من الكنترول ارم. هني راح يكون في بار واصل يلتغي من الوكالة. طلبنا من تيم زي بعد، راح اغير هذا من الوكالة. طبعا البار الفوق راح يكون في اكثر من اجست، راح يساعدنا بالنادي لل60 فود. فمن الاشياء المهمة اللي راح نحتاجها يكون في اجست. راح يكون عندنا اجست في 3 اماكن، مكان لوكيشن الكنترول ارم الابر، وبالكنترول ارم نفسه في اجست، والقاعدة الكنترول ارم بعد اللور بعد راح نطلبها.